السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، محبي عالم الإلكترونيك والبرمجة. النهاردة هنشرح فيديو جديد، مشكلة لابتوب فوجيتسو سيمنز. مشكلة اللابتوب ده وفي لابات تانية وموديلات تانية ده ممكن يطبق عليها نفس الأسلوب الشغل اللي احنا هنقوم بيه دلوقتي. المشكلة في الهاوسنج نفسه، ومشكلة عندي في المفصلات بتبقى مكسورة. المفصلات مش متوفرة ولا الهاوسنج نفسه. احنا هنحاول نصلح الهاوسنج والمفصلات بحيث نقدر نشغل اللاب تاني، ان كده اللاب يعتبر مفكك من بعضه. انا خلعت الشاشة اللي راكبة على الهاوسنج عشان ما يحصلهاش حاجة، وهبدأ اصلح المشاكل اللي موجودة. طبعا انا رحت لحمت المفصلات دي عند واحد بتاع اكسجين. بص اللحام اصفر اهو، عن طريق الصورة برضو اللي ظاهرة عندكم فوق دلوقتي في الشاشة. ده بتاع الاكسجين، بيقدر يحمل لكم المفصلات دي. تبقى المفصلة مقطومة، وتقدر تركب الجزء التاني اللي تحت عليها تلحمها. دي برضو مفصلة تانية اهي، ملحومة نفس اللحام اهو. ودي برضو ملحومة، ودي ملحومة برضو. المفصلات الطبيعية تبقى كده، مفيش أي حاجة. بص الحديد كله في بعضه، مفيش أي مشكلة فيه. وكمان هنصلح في الهاوسنج. بص هنا معايا في صواميل موجودة هنا اللي احنا بنربط فيها المسامير. الصواميل اللي هنا في البلاستيك مش موجودة. هنزرع هنا صواميل زي دي بالظبط كده، نحط صامولة هنا وصامولة هنا عشان نربط فيها. وفي الناحية التانية برضو في صواميل ناقصة هنعملها زي الصامولة اللي هي راكبة هنا برضو الصفرة دي. وهنستعمل هنا يا اما القرنديد، يا اما تستعمل امير بطفية سجاير، او تستعمل امير بمسحوق غسيل بيبقى مطحون كويس. الاتنين بيدوا نتيجة جامدة جدا. انا هبدأ عملية التثبيت دلوقتي الصواميل هنا. وانا لحمت خلاص عند لحمت المفصلات عند الاكسجين ملحومة على التركيب خلاص كده دلوقتي معايا. نبدأ على بركة الله. زي ما انتوا شايفين معايا هنا المفصلات لما اتكسرت خدت معاها المسمار، وخدت معاها الصامولة اللي هي المفروض احنا نبدأ نركبها في الهاوسنج. هبدأ افك المسمار وافك مجموعة الصواميل اللي موجودة في المفصلتين اللي موجودين، وابدأ ازرعهم هنا دلوقتي. زي انتم شايفين معايا دلوقتي انا جايب ده مسحوق غسيل، يعني لما بيتحط عليه الامير بينشف جامد، او تستعمل طفية سجاير تمام، او القرنديد. بس انا يعني بستعمل الموضوع ده بيبقى ماسك كويس جدا يعني في الهاوسنج. يعني هبدأ احط منه حبة هنا وابدأ اطحنه كويس عشان تبقى الحبات تبقى مطحونة كويس، وابدأ اثبت بيه عن طريق الامير.
كده احنا خلصنا القواعد زي ما انتوا شايفين. بص القواعد متثبته كويس ازاي، والمسحوق الاريال ثبتها زي الحديد. وفي الناحيه التانية انا رابط فيها مسامير في القواعد اهي. هبدأ بقى اركب المفصلات. هنبدأ بقى نثبت المفصلات. نثبت المفصلة التانية. الموضوع ده بس بنعمله مع اللابات اللي يعني زي ما قلنا قطع غيارها مش متوفرة. احنا ثبتنا المفصلتين خلاص كده. هنبدأ نركب الشاشة على الهاوسنج ونثبتها في المفصلات. هنبدأ نركب الشاشة. هنبدأ نثبت المسامير بقى عشان تمسك الهاوسنج في الشاشة نفسها. عايزين نبيت الهاوسنج على الشاشة، بس بحيث ان الشاشة ما تتلبش معايا كتير او يحصل لها كسر او اي حاجة. هتنيم الهاوسنج على المكتب كده كويس، وهتاخد اللاب كله بالشاشة بعد انت ما ربطتها في المفصلتين، وتنزل بيها على الفتحات بتاعت الهاوسنج، وتربط المسامير بتاعتك كلها عادي كده. انت كده ثبتت اللاب، بحيث ان الهاوسنج اساسا كمان مش متين. احنا بنتعامل مع حاجات اساسا مش جديدة، احنا بنحاول ننظم اللاب زي ما بيقولوا يعني كده. ثبت مساميرك. زي ما انتوا شايفين دلوقتي اللاب مسك في الهاوسنج تمام كده خلاص. تفتح وتقفل اللاب مش اي مشاكل كده. انا مش شايف في اي مشكله في اللاب ده. بالنسبه الموضوع ده بيتطبق يا جماعه على اللابات اللي بيجيلك فيها كسر في الجنب هنا، ممكن تطبق عليه نفس الموضوع. بيجيلك كسر في المفصلتين الاتنين زي ما احنا عملنا دلوقتي. اي موضوع بيتطبق على ده ممكن تقدر تستعمل زي ما قلنا الامير، او معاه طافية السجاير، او معاه مسحوق غسيل زي ما انا استخدمت، عشان انا يعني ما بشربش سجاير فبستعملش الطافية يعني.
وممكن تستعمل الأرانديد برضو والأبوكسي. في كذا طريقة ممكن تستعمل بيها طريقة التثبيت. والمفصلات، الموضوع الجديد هو الأساسي إن أنت لو كسرت عندك المفصلات عشان تقدر ترجع اللاب على حالته الطبيعية تاني، توديه عند أي واحد بتاع أكسجين هيلحم لك المفصلتين دول وتشتغل بيهم عادي، يعني مفيش أي مشاكل. هنقفل اللاب خالص ونرجع لكم عشان نجرب اللاب معاكم. رجعنا لكم تاني بعد ما قفلنا اللاب معانا اهو متقفل اهو تمام. بس طبعا في جزء من الهاوسنج هنا ده مكسر اصلا، بس الجزء اللي فوق سليم اهو مفيش اي مشاكل، والجزء بس اللي تحت اللي متكسر. اللاب بيفتح معانا اهو عادي وبيقفل عادي اهو مفيش اي مشاكل، ماسك نفسه كويس. هنبدأ نجرب اللاب. بسم الله الرحمن الرحيم. اشتغل اللاب معانا تمام. والمفصلات ماسكه نفسها. كل ده طبعا في ناس كتيره لما بتلاقي موضوع المفصلات خلاص اتكسرت فما بيصلحهاش، يقول لك اللاب خلاص استغنى عنه. احيانا اللاب او رجعنا اللاب على حالته الحمد لله عن طريق ان انت خدت المفصلات ورحت لحمتها عند واحد بتاع اكسجين وصلح لك الموضوع. يعني تيأس لما تروح لحد يقول لك قطع الغيار مش متوفره. في كذا حل بالنسبه مشاكل المفصلات والهاوسنج. هنا فاضل لي بس ان انا هركب مسطره بلاستيك كده بحيث ان انا يعني ادي شكل جمالي للهاوسنج الجزء الناقص. طبعا انا عندي جزء حاجه للاب اتش بي، طبعا هو اللاب اصلا نوعه سيمنز. بس هي الفكره ان انا اكمل بس الجزء اللي موجود تحت ده كده بحيث ان انا اكمل الشكل الفريم نفسه بتاعه. طبعا الفيديو كده خلص. لو عجبكم الفيديو اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس واعمل لايك وشيره لكل اصحابك عشان تعمل فائدة على الجميع. وما توفيقي الا بالله، عليه توكلت واليه انيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.